الكانيلوني ده عبارة عن مكرونة على شكل تيوب، على شكل اسطواني كده، موجودة حاليا في كل السوبر ماركت الكبيرة. ومش هقول لكم بقى بتتعمل وهنزل لكم طريقتها لان فعلا الطعم بيختلف خالص عن الجاهز، فخلينا نشتريها، هي متوفرة وليها بديل تاني اللي هي لازانيا، وهنزل لها برضو ان شاء الله فيديوهات الفترة اللي جاية. هوريكم النهاردة شكلين حلوين جدا للمكرونة دي، ويلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ على طول. معانا نص كيلو لحمة مفرومة، هنضيف ليه معلقة صغيرة فلفل اسود، ومعلقة كبيرة صوص الطماطم بيتي هاينز، ولو صوص الطماطم مش متوفر عادي ممكن نستبدله بمعلقة صلصة او ما نحطوش اصلا، يعني مش اساسي. ومعلقة صغيرة توم باودر، معلقة صغيرة صويا صوص، ومعلقة صغيرة ملح، ومعلقة صغيرة بصل باودر. هسيب لكم برضو في صندوق الوصف بالظبط المقادير. ولما بقول برضو معلقة صغيرة انا هنا عاملة بالمعالق المعيارية، لان ساعات بتكون المعلقة كبيرة شوية او صغيرة شوية، فدايما الكلام بالمعالق المعيارية. هقلب كل الاضافات دي مع اللحمة كويس جدا لحد ما يبقى كله ميكسد قوي كده مع بعض، ومفيش تكتلات للتوابل في اي مكان. وهبدأ بعد كده في خطوة تسوية اللحمة. في حلة على النار هبدأ ان انا اضيف معلقة كبيرة زيت طعام، وهنزل اللحمة المتبلة اللي احنا لسه عاملينها. بصوا بقى، الصح بتاع الموضوع مش اني انزل اللحمة على طول، المفروض ان احنا نضيف بصلاية متقطعة صغير تتشوح، وبعد كده ننزل اللحمة. الخطوة دي انا مش بعملها عشان انا مش بحب ظهور البصل اوي في الاكل، بس طبعا كل واحد زي ما بيفضل. اول ما اللحمة تبدأ تاخد لون بالشكل ده كده، هغطيها وهسيبها بقى تستوي، ونسيبها تستوي براحتها وندوقها ان هي استوت، لان المكرونة ما بتفضلش كتير في الفرن، فتكون اللحمة مستوية كويس. الخطوة اللي بعد كده هجيب تلت كوباية مية، وهضيف ليهم 3 معالق كبار خلطة البشاميل الجاهزة. ال3 معالق دول بيكفوا نص كيلو لبن. اللبن هكون حاطاه على النار يسخن مش يغلي، يعني يكون دافي كده قبل ما اضيف ليه ال3 معالق اللي انا مدوباهم دول. ودوبتهم ليه؟ دوبتهم عشان انا لو ضفت البودر البشاميل على طول على اللبن بيعمل تكتلات كده، فعشان اتغاضى عن الخطوة دي بضيفها كوباية مية في الاول وادوبهم، قصدي تلت كوباية مية في الاول وادوبهم، وبعدين بضيفه على اللبن. وابدا بقى اقلب كده على النار لحد اول ما اللبن بيبقى داخل على الغليان، بتلاقوا الصوص تقيل كده زي الشكل اللي انتوا شايفينه ده. القوام ده لو تقيل بالنسبه لحد ممكن يضيف شويه لبن كده خفيف يعني، لان هو برضو المفروض ما يبقاش سائل قوي. وممكن تضيفوا مرقه دجاج، وممكن تضيفوا اي نوع جبنه انتوا عايزينه يسيح مع البشاميل. هبدا بعد كده في خطوه الحشو. هنبدا بقى ناخد واحده واحده من المكرونه ونحشيها لحمه مفرومه ونحطها في الصينيه. بصوا المكرونه شكلها ازاي، شكلها تيوب زي ما كنت بقول لكم في اول الفيديو. الكيس بتاع المكرونه بصوا ده النوع اللي انا استخدمته، طبعا في انواع كتير تانية، انا بس حبيت ان انا اوريكم شكل الكيس نفسه بتاع المكرونه عشان يبقى لو اول مره تعملوها يبقى سهل على عينيكم في السوبر ماركت ان هي تطلعه. يعني مش اعلان والله لاي حد عشان منتج ولا اي حاجه، الشكل اللي انتوا تلاقوه اشتروه يعني. ولو لقيتوا اللازانيا وما لقيتوش ده ممكن تشتروا اللازانيا وتلفوها برضو، يعني تحطوا اللحمه المفرومه جواها وتلفوها. وهنزل فيديو برضو لللازانيا. انا دلوقتي بحط صوص الطماطم بتاع هاينز اللي هو بيتي هاينز ده، وبرضو مش اعلان، اي صوص طماطم. هبدا افرده بقى كويس بالسباتيولا، ومش عايزين نكتر يعني ما نحطش صوص كتير قوي بحيث الطبقه اللي تحت تبقى تقيله كده واحنا بناكل. لان الصلصه عموما او الصوصات اللي هي بيبقى داخل فيها طماطم بتبقى تقيله لما بتستوي، يعني تحسوها عامله طبقه كده. وممكن برضو نستغنى عن صوص الطماطم ده خالص ونحط كام معلقه من الصوص البشاميل اللي احنا لسه مجهزينه، ونفردهم تحت ونرص عليهم المكرونه عادي. هاخد بقى واحده واحده كده وابدا انا احط الحشو فيها. لا كده هيقع من تحت، تحط ايدينا تحت كده، يعني نلف التيوب كده وتخلي ايدك بس تحت عشان لما تحشي ما ينزلش من الناحيه التانية. وهنحشيها كويس ما يبقاش فيها فراغات وما يبقاش فيها حاجه، لان المكرونه دي لما بيكون فيها اي فراغ من تحت او في النص او كده بتلاقوها بطاطت كده، تحسوا ان هي ما بقتش تيوب، يعني تحسوها كده قلبت لازانيا في نفسها. فنحشيها كويس ونرصهم بقى في الصينيه كده جنب بعض. في حاجه برضو عايزه اقولها، انا خدت المكرونه كده من غير ما مسلوقها ومن غير اي حاجه، يعني بدأت حشو على طول. لكن في بعض برضو الوصفات بتاخد المكرونة بتنزلها في مية سخنة
يعني بتكون مثلا بتغلي ميه على النار عادي كاننا بنعمل مكرونه عاديه، وبتنزل فيها المكرونه يعني ثواني بس، يعني يا دوبك بس ايه كانها بتكسرها يعني. وبتحشيها عادي. بس لو هتعملوا الخطوه دي ما تطراش يعني، بس انا شايفه ان هي يعني خطوه ملهاش اي لازمه، لان المكرونه بتستوي كويس جدا وبتدخل الفرن بتستوي كويس جدا. يعني انا مش عارفه ايه لازمه الخطوه دي، بس انا يعني شفت ناس عاملينها. بس يعني لو انتوا هتكونوا مرتاحين كده ان مثلا تستخدموش المكرونه زي ما هي ما جايه كده، لا تنزل في ميه وتتغسل والكلام ده، ماشي خدوا الخطوه دي. انا كده خلصت. انا هنا عملت يعني ايه زي طبقه، ممكن تحطوا بقى طبقه بشاميل او طبقه صوص طماطم وتعملوا فوقيها صف تاني، يعني مش لازم يكونوا صفين كده بس. تمام. بس اهم حاجه تغطوها كويس جدا بصوص البشاميل كده كل الجوانب عشان المكرونه تستوي كويس ومفيش اي حاجه تكون ناشفه في الاطراف، تكون كلها متغطيه كويس. الوش بقى ممكن تزينوه وممكن ما تزينوهوش يعني، بس الافضل تزينوه. انا دلوقتي بحط الطماطم الشيري الصغيره دي، ممكن تحطوا عادي شرايح طماطم عاديه، زيتون، اي انواع جبن انتوا عايزينها. يعني بس يعني الحركه اللي هي بتاعه تزيين الوش دي مهمه وبتدي طعم حلو قوي وبتخليها مختلفه، يعني ما بتخليهاش شبه المكرونات البشاميل والكلام ده. بس فانا بعتبرها كده بيتزا وبعملها معامله البيتزا من الوش. وبحط لها بقى يعني لو عايزين تحطوا اكتر حطوا، ممكن تحطوا فلفل، ممكن تحطوا اي حاجه تخلي الطعم سبايسي برضو شويه، اللي هو فلفل اللي هو الحامي. بس وحطيت موتزاريلا، وممكن تحطوا طبعا رومي، بس الرومي هتحدق الطعم قوي يعني بلاش رومي. بس لو حابين تضيفوها ممكن تضيفوا منها على خفيف. وانواع الجبن يعني يفضل ان هي تكون الملح بتاعها مش قوي قوي، خصوصا لو هتحطوا حاجات كتير يعني تزين الوش، يعني زيتون وجبنة يعني كتير ممكن تحسوا ان هي بقت مالحة منكم. وبكده نكون خلصنا. هندخلها بقى الفرن على درجة حرارة 180، والفرن نكون مسخنينه قبلها، وهنسيبها في الفرن نص ساعة لحد ما شكلها يبقى خلاص يعني زي شكل التقديم كده. هنبدأ بقى ان احنا نطلعها عادي، عايزين تطلعوها هي سخنة عايزين تطلعوها هي باردة يعني عادي، مش الحتة دي مش فارقة يعني، مش لازم نسيبها تبرد وكده. بس وانتوا بتقطعوا خليكوا واخدين بالكم ان انتوا بتقطعوا على شكل التيوب اللي انتوا رصيتوها، يعني بصوا للصينية من الجنب كده قبل ما عشان ما بوظوش شكلها يعني. حقيقي المكرونة دي شكل وطعم رائع، ومهما وصفتلكوا والله مش هديها حقها. اتمنى تجربوها وان شاء الله تعجبكم، وهتعجبكم حتى اكتر من اي مكرونه تانية عملتوها بقى، ولا مكرونه بشاميل ولا وايت صوص ولا اي حاجه. حلوه جدا. ولو انتم مش من محبين اللحمه المفرومه ده شكل تاني ليها، ممكن تسلقوا السوسيس عادي جدا وتحشوه مكان اللحمه المفرومه. يا رب يكون الفيديو عجبكم واكون افدتكم، وشكرا للمشاهده. اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناه عشان يوصل لكم كل جديد، وعشان تشوفوا كل الوصفات اللي جايه.